سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير وبخير. نتمنىكم تكونوا على خير. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه جديده وفيديو جديد. واحد الوصفه اللي غتفككم من البرد ومن الكحبه ليكم ولوليداتكم. واحد الوصفه زوينه بزاف. انا دائما تنديرها لمين الدار ولوليداتي عاده. حاليا انا غادي نديرها لوليداتي وبغيت نشاركها معكم. شي حاجه اللي زوينه وطبيعيه وصحيه في نفس الوقت. وفيما كتكون شي حاجه زوينه كنبغي نشاركها معكم على بركه الله. هنا راه عندي شويه ديال السكنجبير طري، وعندي 3 ديال الحامضات. الحامض كيبقى على حساب شحال من واحد غادي يشرب من هذه الوصفه. عدينا الحامض طري، خدت واحد 5 دراهم وقسمتها كما كتشوفوا معايا بحال هذه الطريقه. شتي هاد الحامضه انا ديتها وجبتها باش تطلق ليا داك الماء ديالها. انا غنوريكم كيفاش الطريقه غندير ليها باش يعني يخرج من هذاك العصير ديال الحامض بزاف. هنا خدت واحد العصاره ديال اليد وغادا نعصرهم لان انا باغا العصير ديال هذا الحامض. هاد الوصفه كتكون من 2 ديال المكونات، يعني لا اقل لا اكثر، يعني غير 3 ديال الحويجات غنستعملوا فيها الحامض وسكنجبير طري والعسل الحر. يعني شي حويجات اللي كلهم المنافع ديالهم كثيره. كما كنعرفوا العسل الحر راه شي حاجه زوينه بزاف، والحامض حتى هو شي حاجه طبيعيه. شوف كيفاش غندير ليه. بحال ما هكا كان عندكم الحامض في الثلاجه ولا بارد بزاف، ديوه وجيبوه بحال ما هكا فوق لابابو ولا فوق الكراده اللي غادي عاده نقردوا عليها. كيبقى ما كيبقاش قاصح، كيولي فيه العصير بزاف. حدريتك تمشي هو كيولي فيه الماء بزاف. هذه هي الطريقه. شتي كيفاش كنوريك ليه بالموس، يعني كيتخرج منه العصير في البلاصه. شتي شي حاجه اللي زوينه وكيخرج لنا منه العصير بزاف على حساب باش يحط العصير ديالو كامل، ما يبقاش غير الحشف. هنا غادي نعصرهم هاد 3 الحامضات كاملين. والا كان بارد بزاف كما كنعرفوا حنا الا كنا بنديروا شي وصفه ولا شي دواء على حساب الكحبه ما خصناش ناخذوه بارد، لانه كتكون الذات ديالنا عيانه. ما ناخذوش بارد. يعني هذا الحامض انا حطيته واحد شويه في الماء سخون، يعني حتى داك العصير ديالو كيجيني دافي شويه، ما يجيش قاسي ومثلج. هذا كل الحامض تنحطوه في الثلاجه. انا رديت واحد شويه وحطيته بحال ما هكا في الماء سخون وخليته حتى دفى ليا العصير ديالو. هنا خدت سكنجبير طري كيف ما كتشوفوا وتنحكوا في هاد الحكاكه الرقيقه. الحكاكه عاديه رقيقه، هذه اللي تيكونوا عندها بزاف ديال الماس من جميع الجوانب. انا خدت هاد الرقيقه اللي تنحكوا فيها شي حاجه اللي نبغوا نخرجوها رقيقه بزاف، عاده بحال الثومه. انا غنحك فيها سكنجبير لانه سكنجبير راه شي حاجه اللي زوينه وطبيعيه. وهذا الطري راه ما تيخليش الكحبه والمرض ديال البرد ديال الوليدات. عاده حنا تيعيينا المشرى ديال السيروات، وليداتنا ما تيصحوش لينا من الكحبه. تنلتجئوا لهذا الشيء الطبيعي. انا حكيتو لانها كلشي غادي ياخذ من هذا العصير. الوليدات ديالي بجوج وانايا هي امهم معايا انا الثالثه. غادا نصايب شي 3 ديال الكيسان. انايا خدت العسل الحر كما غتشوفوا كيفاش غادا نصايبو. هنا عندي العسل الحر ماشي ديال السكر، العسل الحره. وهذا هو سكنجبير ملي حكيت في الحكاكه الرقيقه. هنا خدت اول كويس غادي نصايب فيه هاد الوصفه، يعني نشاركها معكم كيفاش غادي ندير ليها. بغيتكم يعني تاخذوها بطريقه ناجحه. الوليدات ديالكم الا جاهم يعني الحامض جاهم واعر شويه تقدر تزيديه واحد شويه ديال الماء باش تفطري ليه داك الحموضيه. غير العسل ما غاديش يخليه يبقى حامض بزاف. انا درت عاشق ديال السكنجبير في هاد الكويس، وغادي ندير عاشق ديال العسل الحره، وغنزيد ندير عاشق الثاني حتى هي. يعني الحامض غادي نستعملوا معاه 2 الكويس، غنستعملوا فيه عاشق ديال السكنجبير وعاشق ديال العسل. يعني ما غاديش يجينا حامض، غيجينا شي حاجه اللي زوينه. واحد المشروب حتى هويا زوين وتيبرد علينا بحال هكا البرد والكحبه وداك الحريق اللي تيكون في الذات ديالنا ملي كيطرشنا البرد. انا صوبت الكويس الاول كيف ما كتشوفوا معايا، ودابا غندوز باش نصايب الكويس الثاني حتى هو بنفس الطريقه.
انا باقي عندي سكنجبير وغنصيب الكويس الثاني لانه العائله كامله كيبغيو ياخذوا هذا العصير. ماشي عصير، هو وصفه زوينه تحت البرد، ما فيها لا ديسير لا شي حاجه غير الحامض والعسل الحر وسكنجبير. انها وصفه زوينه. والعصير الفوائد ديالو كثيره مع هذا الجو، مع هذا البرد يعني كيضرب وليداتنا هذا العام، الله يكتب بالسلامه. وليداتنا العام كامل هما عيانين، عينا بالسيروات، عينا يعني بالوصفات. هذه وصفه زوينه، انا ما كنحيدش السكنجبير طري من عندي من الثلاجه والعسل الحره لانها كتنفعني بزاف بزاف، وشي حاجه اللي زوينه وطبيعيه كنبغي نستعملها ليا ولوليداتي والافراد العائله ديالتي. البنات جربوا هاد الوصفه، راه ما غاديينش تندموا عليها لانها زوينه بزاف، وغادي يعني تشوفوا النتيجه ديالها. البنات هاد الوصفه وبدوها لوليداتكم من 3 حتى 4 ديال الخطرات، وغادي تفكوا من الكحبه، ووليداتكم غيوليو يباتوا ناعسين ومرتاحين وصحيحتهم مزيانه. لان هاد الوصفه مجرباها بزاف بزاف، انا كنستعملها لوليداتي والمين الدار عندي، وكنتمنى من الله تعجبكم الفكره. وما تنسونيش من اللايك ومن البارطاج مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. ولا عجباتكم الوصفه ما تنسونيش من تعاليقكم الزوينه وكومونتيراتكم الرائعه.